السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابي وأبنائي طلاب الصف الثالث الإعدادي، أهلا بكم مع نص جديد من نصوص اللغة العربية. واليوم مع نص استعن بالله، وهو نص من النصوص الإجبارية، حيث أنك عندما تمتحن بإذن الله سيأتي إليك 3 نصوص. النص الأول منه نص إجباري، والنصين الآخرين نصين اختياريين. فالنص الأول الإجباري سيأتي لك نص من 3: سفينة نوح، أو رسالة إلى ابني، أو نص استعن بالله، وهو نصنا اليوم إن شاء الله. عنوانه استعن بالله، ومعنى استعن بالله أي اطلب العون والمساعدة من الله سبحانه وتعالى، وهو حديث شريف. هيا بنا نقرأ هذا الحديث ونتعلم كيف يستعن الإنسان بالله عز وجل. عن ابن عباس قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. هيا نقرأه مرة ثانية. عن ابن عباس قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. هذا الحديث من الأحاديث العظيمة عن النبي صلى الله عليه وسلم. واعلم أن هذا الحديث رواه الترمذي، والترمذي هو أحد علماء وأئمة الحديث في زمانه، وقد اشتهر بأنه يحب العلم ويحب العلماء. وابن عباس هو أحد صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وابن عمه، فهو عبد الله ابن عباس ابن عبد المطلب ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقب بحبر الأمة، ومعنى حبر الأمة وترجمان القرآن أنه كان لديه علم عظيم أخذه عن النبي صلى الله عليه وسلم، هو علم القرآن الكريم والعلوم الدينية الكثيرة. يقول ابن عباس عندما كان صغيرا أنه كان يركب خلف النبي صلى الله عليه وسلم. تعلمون أن وسائل المواصلات التي كانت موجودة في تلك الفترة هي الدواب، مثل الحصان والحمار والبغل والإبل وغيرها من الحيوانات التي يمكن أن يركبها الإنسان ويتنقل بها من مكان إلى آخر. فكان ابن عباس خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما أعظمه مكان، فكان خلفه، وكان النبي صلى الله عليه وسلم ينتهز الفرص ليعلم الناس
كل ما لديه من علم. فكان ابن عباس غلام، صبي صغير، فهو غلام صغير أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلمه علما وينتهز فرصة وجوده معه ويبدأ يحدث، فيقول له: يا غلام، إني أعلمك كلمات. والمراد هنا بالكلمة كلمات هي نصائح وإرشادات. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إني أعلمك كلمات، نصائح وإرشادات، احفظ الله يحفظك. احفظ الله. كيف يحفظ الإنسان الله؟ معنى احفظ الله يعني احفظ حقوق الله، يعني لبي ما أمرك الله به، نفذ ما أمرك الله به بطاعته وحسن معاملة الناس. فاحفظ الله أي احفظ حقوق الله. ماذا يحدث لك؟ يحفظك، يحفظك الله، أي يصونك الله سبحانه وتعالى ويرعاك في كل أمور حياتك. احفظ الله، نفذ أوامر الله، أطع الله، أقم صلاة الله. تمام؟ يحفظك أي يصونك والله سبحانه وتعالى ويرعاك. احفظ الله تجده تجاهك. احفظ الله، حافظ على أوامر الله سبحانه وتعالى، تجده تجاهك أي تجده معك في كل شيء، في أي مشكلة تقابلك، في أي عمل تقوم به، الله يكون معك ما دمت محافظا على طاعته سبحانه وتعالى. إذا سألت أي إذا طلبت العون والمساعدة من أحد، فعليك أن تبدأ بعون الله ومساعدة الله سبحانه وتعالى، وتطلب منه العون والمساعدة، فهو الله سبحانه وتعالى خير من يقف بجوارك. فاسأل الله. وإذا استعنت أي طلبت المعونة والمساعدة، فاستعن بالله سبحانه وتعالى. ثم يعلمه النبي صلى الله عليه وسلم أن عليك أيها الغلام أن تتيقن وتفهم جيدا أن النفع والضر بيد الله وحده. فلو اجتمع البشر كلهم على أن ينفعوك بشيء، لن ينفعوك إلا بما أراد الله لك. ولو اجتمعوا الناس جميعا على أن يصيبوك بمكروه، فلن يصيبوك بأي مكروه إلا بما قدره الله عليك. هذا هو الإيمان بالقضاء والقدر. فاعلم أن الله سبحانه وتعالى قد توقفت المقادير، الأقلام التي كانت تكتب مقادير الناس قد رفعت الأقلام، يعني كتب المقدر لكل إنسان، وجفت الصحف، أي انتهى أمر التسجيل في الصحف، يعني الصحف التي يكتب فيها ما للإنسان، فقد انتهى الأمر. اعلم أن هذا هو الإيمان بقضاء الله وقدره. فالله سبحانه وتعالى خير معين لك. لو نظرنا مع بعضنا البعض إلى الشرح أبنائي الأعزاء، انظر معي. يقول: يرى عبد الله بن عباس بعضا مما علمه النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: كنت أركب، فهو يروي لنا أنه كان يركب خلف النبي يوما على دبة، ويقول أنه كان غلام صغير، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا غلام، انتبه لما سأقوله لك من كلمات فيها خير الدنيا والآخرة. اعرف حق ربك وحافظ عليه، يحفظك الله من كل شر وسوء، وتجده معك في كل ضائقة، يفرج عنك كل هم وعسر. وإذا احتجت المساعدة فاطلبها من الله أولا، ييسر لك من يساعدك من الناس لقضاء حاجتك. واعلم أن الناس لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء،
لم يكتبه الله لك فلن يستطيعوا نفعك إلا بما قدره الله لك من النفع والخير. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يكتبه الله عليك فلن يستطيعوا أن يضروك إلا بما كتبه الله وقدره عليك. واعلم أن كل ما كان وما سيكون، أو ما يكون وما سيكون، هو بقدر الله الذي كتبه قبل خلق الخلق في اللوح المحفوظ، فقد انتهى الأمر وأصبح القضاء واجب التنفيذ. أيها الأبناء، طبعا نعلم من هذا الحديث أننا جميعا لابد أن نتوكل على الله حق توكله، فالله سبحانه وتعالى بيده كل شيء. وابن عباس هذا يعلمنا أن الإنسان عندما يقوم بما أمر الله سبحانه وتعالى به سيصبح في يوم من الأيام في حفظ الله، ويصبح الله في عونه. تمام؟ طيب، انظر